الحمار كان بيلف ويقول لكل سكان الغابة ان ورق الشجر لونه ازرق، ومحدش وقف له غير النمر وقال له لا، على فكرة ورق الشجر لونه اخضر. وبعد خناقة اتلم فيها الحمير على النمر والقرود، جم وعملوا الزيطة، قرروا كلهم يروحوا للاسد ملك الغابة ويحكموا ما بينهم. سمع الاسد المشكلة وبدون تردد حكم على النمر انه يتعاقب. الحمار كان في منتهى السعادة وراح هو واصحابه يعملوا حفلة وبمناسبة انتصارهم على النمر انهم طلعوا صح. النمر اتصدم من الحكم ولكن ما قدمهوش حل غير انه ينفذ العقاب. بس قبل ما يتعاقب قرر يسأل الاسد هو بجد ورق الشجر ازرق؟ الاسد رد وقال له لا طبعا ورق الشجر اخضر، بس انت مش هتتعاقب عشان لون ورق الشجر، انت هتتعاقب عشان ما يصحش ان حد قوي وعظيم زي النمر يضيع وقته في انه يقنع الحمير انهم غلط. هتكون بتضيع وقتك لما تناقش حمار مش فارق معاه الصح والغلط، مش فارق معاه الحقيقة، كل المهم عنده انه يطلع هو صح. في ناس كتير كده مهما وريته بالادلة انه غلط برضه هيفضل مصمم على رأيه وهيفضل يدافع عن قناعته باستماتة حتى لو كانت غلط. ما عندهمش القدرة انهم يميزوا او يفهموا او يشوفوا الحقيقة. تسميه غباء او غرور مش هتفرق، زي نقاشك معاهم بالظبط.